السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ كي دايرتو مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين الوليدات؟ كي دايرين الوالدين؟ كنهدي لكم واحد الباقه ديال الورد مع هذا الصباح. انا مشيت للسوق، ان شاء الله نتوما شوف، كنهدي لكم هاد الباقه ديال الورد كاملين كاملين. انا راه اول حاجة كنمشي لها كنبدا بالورد. هانتوما، طبيعي و fresco هادشي. هانتوما، على مزينات، على مزينات ورد. هانتوما، انا كاع ما نشد الناس كاع، ولكن راه بلاصة الورد راه بلاصة اخرى تاني، راه كيجيو ليها منين ومنين ومنين. شوفوا الحبق هذا، راه حيت حنا كنديروه في الشلاضه وناكلوه وكل شيء، راه كاع الناس عارفينه، ولكن قليل قليل اللي كي ياكلوا. حنا دابا بحال هذا نديرو في الباستا، يجي على مزيناتو. هانتوما كتشوفوا فيه، شوفوا على مزيناتو. ها انتم، كنهدي لكم الورد يا وجه الورد الزينين ديالي. ها انتم، على مزيناتو، فن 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 فن. ها انتم، صوبوا لكم الورد، تديه fresco للدار، طري زعما طري. ها انتم، ها الحبق، ها اليازير، السالمية والوريدات، وجه الورد كاملين، مارغريتا. هانتوما، انا ناخذكم معايا وتشوفوا. ها انتم الوريدات، ما كنبغيش نشوف الناس باش ما نشدوش ليهم وجههم. ها انتم، شوفوا شوفوا شوفوا، هذه بلاصة ديال الورد، هذه كلها بلاصة ديال الورد. شوف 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 شوف، شوف. علم الزينات وعلم الزينات وعلم الزينات. هانتوما غيدي عامرين. Grazie, altrettanto. شوف على وريدات، علم الزينات. شوف، كنحماق انا شي حاجة سميتها الورد والجرده. Se lo sapevi, هانتوما stamattina ti داكشي واعر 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 واعر، زوين بزاف، زوين بزاف. ها انتم خواتاتي، ها انتم خوتي، كنهدي لكم الورد في هذا الصباح. ما نقولش لكم انا راه كيحمقني الورد، كيحمقني كيحمقني. البلاصة اللي عامرة راه حنا ما كنمشيوش ليها، باش بنادم راكم عارفين بنادم ما يبغيش. اليوم الصباح قلت غنمشي للسوق، واخا كاين الريح، كاين الريح على الجهد، وما حاطين مرة كيحطوا مرة مساكن كيهزوا، لان على حسب الجو. فهمتوا؟ على الزينات والورد، هادشي راه الورد، ويصوبوا لك الديكور اللي بغيتي يصوبوه لك. فهمتوا؟ يصوبوا لك ال pacco اللي بغيتي وتدي. هذا راه الورد fresco، هذا ماشي بلاستيك، هذا fresco، يصوبوه ليك وتديه. علم الزينات وعلم الزينات. Scegli, così io mi metto lì e te le faccio. شوف شوفوا شوفوا الوريدات. كنت مع الناس كي قلت لكم ما نقدرش. انتم شوف، كيصوب واحد ال pacco، كيصوبوا فن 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 فن، تاخدي من ما بغيتي ويصوبوا لك هو ال pacco. شوف شوف، كيصوبوا داكشي زوين بزاف. خذوا بحال هكا وحده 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 من الحاجة ويصوبوا لك، يكملوا لكم ال bouquet ال bouquet ال bouquet. ما نقولش لكم داكشي واعر، داكشي زوين. دابا حيت يبغيو يديروا في الجرادي ديالهم، يبغيو يديروا في الجرادي ديالهم، كياخذوا هادشي اللي باقي صغير ويمشيو يعاودوا فيه الغريس، يعاودوا يغرسوه. انتم داكشي واعر، داكشي اللي كنقول لكم راه داكشي راه واعر واعر. Vabbè, che è un piccato. Ma guarda, ce l'ho io. ها انتم. Ma che grasso. ها انتم، شوف شوف شوف، داكشي اللي كيديروا في التراسه زعما في الباركوات. ها انتم، شوف كيفاش كيديروا ليهم. هادشي اللي كيتحط ديكور في الدار، هادو بلاستيك، وكاين ال fresco وكاين ديال البلاستيك. وكيديروا لك هما اللي بغيتي ويتصوب لك، تعزلي اللي بغيتي وتصوب لك هي، تصوب لك هي داك البوكي ديال الورد. هادو ديال البلاستيك، ولا بغيتي تصوبي بيه بحال ما هكا يتصوب لك وتقادو لك على مزينات. واعر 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 بزاف، واعر بزاف. يلا انا بديت لكم بالورد ونشوف لكم تاني شي هوته خلا واحد، شي هوته اخرى، شي هوته تكون زينة زينة ان شاء الله، وانا معاكم. يلا ها انتم هادشي تا هو ديال الكوزينة على مزويناتو، هانتوما كتشوفوا فيه هادشي اللي كيصنعوا، كيقول لك زعما ديال الليد. هانتوما هذا 4، هذا بحال ال veilleuse ديال الضوء كتحطو في بيت النعاس 64 اورو. وحاجه كل حاجة كيقول لك زعما الثمن ديالها. بحال هادي ديال الحلوة 18 اورو. هادشي حتى هي الفراقه ديال الحلوة 16 اورو. هانتوما انا كندير لكم هادي 14 اورو ديال ال dessert. هانتوما كتشوف، هانتوما انا كنجي بحال هادشي، انا كنحماق على شي حاجة سميتها ديكور، كنحماق عليه. هانتوما شوفوا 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 داكشي فن فن زعما واعر. هادو ديال ال dessert كديروا فيهم ال dessert بحال ما هكايا كتكون العراضه تبغي بلادنا يكونوا الناس مجموعين ويكونوا الناس كتار. شو المحيبقات وال vase ديال الورد، شي واحد ال vase ديال الورد داك الخضر شحال كبير، غير مزوينات غير مزوينات. انا كنموت على هادشي ديال الديكور زوين بزاف. هانتوما خليكم معايا باش ما نشدش الناس وجههم. هانتوما هاد المهرزات ديال النحاس ديال بنغلاديش، هاد الصغيور هذا 15 اورو، وعندهم التسابح، عندهم هذا الند، وعندهم زعما من الكبير حتى الصغير ديال المهرزات هادو ديالهم. نزلنا لي الديكورات كنشري، واخا انا عندي هنا في داري خصني نشري وندي للمغرب وندي ليهم وندي لداري في المغرب ودار وليدي، واخا نحط هكا ونحط هكا خاصني كلهم ندي ليهم. هانتوما وهادو السريولات ديالهم ديال بنغلاديش هادو، هانتوما كتشوفوا هادشي ديال النحاس. هانتوما كتشوفوا على مزويناتهم. mais هاد الصغيور كاع كاتبين عليه 15 اورو. على مزيناتو كيشريوهم زعما الطاليان على الجهد كيشريوهم، كيف ما شفتوهم زوين. Tutti funziona così. Sono massaggiatrice, Ah, allora. massaggio Ayurveda, quindi le يلا خليكم معايا. كيف ما شفتوا خوتي خواتاتي راه كيجمعوا، لان الريح بزاف والشتا صبات ونشفات واحد شوية الدنيا اللي كتنقط، ولكن شي كيحطوا شي كيخافوا مع دوك الريح يخاف تطير ليهم. شوفوا الصنيدلات كي دايرين، شوفوا الصنيدلات كي دايرين واعرين واعرين، شو كي دايرين واعرين الصبابط. دابا هذا حاط، ولكن الا جيتو تشوفوا السوق كامل خايفين ما حاطينش على حساب الريح، لانها كتكون مزيان شوية. انا خدت من هادو، خدت انا من هادو حتى بالكري. نتوما الصبيطات هادو جياكس، دوك الماركة هادي راه ماركة هادي ديال جياكس. هانتوما هذا عندو الماركة، راه هنا في السوق راه كيجيو صحاب الماركات كاع اللي عندهم المحلات تاع البيع والشراء كيجيو هنا للسوق. هانتوما انا خدت بحال هادو، خدتها بالكري. والصبيبطات راه ما نقولش لكم، انا راه كنبقى نشري ونحط نشري ونحط نشري ونحط، بعض المرات شي كنساها في كارطونته اللي نشوف شي حاجة عجبتني. بحال دابا هادو عجبوني ديال الصيف، هاد الزرقاء والبيضة هادو تا هما زوينات، تا هما زويناتهم. جيوكس هادو الماركة الزوينة. ايوا انتم راه السوق كامل تقريبا راه بدا، ماشي بدا كيجمع كلشي، شي حاط شي ما حاطش، كيخافوا. شي كيحط وشي ما كيحطش. خليكم معايا، الا لقيت شي حاجة نوريها لكم، ما لقيتش مرة اخرى ان شاء الله. هانتم كيما شفتوا الكسيوات ديال الصيف، شحال الوين زوين، كيبيعهم واحد المغربي. ال couleur ال mauve زوين بالسروال ديالو، وهذا الشيء ال vert، هادو ال vert. هانتوما كتشوفوا كاع جميع الانواع ديال ال vert، كسيوات واعرين واعرين. انا كنخدم بحال هادو، خيطتهم ليا. وهادو النوع ديال ال marron، هانتوما كيف ما كتشوفوا متبع داكشي زوين. هادي واحد الجاكا فوق منها بحال ما هكايا، المحجبات يقدروا يديروها ويديروا فوق منها واحد الجاكا. هادو كيبيعهم واحد المغربي، هانتوما كتشوف كاع الالوان كيتبعوهم، كيديروا اللوينات زوينين. هانتوما كسيوات كيف ما شفتوا. هانتوما هادو سراول الصايات، هادي الصايا اللي مزوينات ديال الحرير، لوينات زوينين كيعرفوا يواتيو اللوينات. وهادشي انا دايرين داك ال violet باردة شوية، دايرين مع السراوله. هادو تما كنخيطهم هاد السراول، تما صوبت بحالهم جاو زوينين بزاف. والكسيوات راه كي قلت لكم راه ماشي السوق حاطين كلشي، شي كيهز شي كيحط، ما على حساب العجاج، وكيطير لهم مع العجاج، كتجي واحد العجاجه كطير لهم كلشي. داكشي واعر واعر زوين. انا كيعجبوني هاد الكسيوات بعدا، انا كيعجبوني كندير واحد الجاكا فوق منهم بحال ما هكايا الخدمة، وكلشي كيجيوني خفافات. انا راه ما صورش لكم كلشي، ولكن صورت على شي حاجة. ايوا خليكم معايا ان شاء الله. هانت هادي صايه واعرة ديال الحرير، واعرة عجبتني، كلها كلوشات. قال لي ب25 وخلى لي ب20. شوف حرير كتحمق، تويبها زوين زوين بزاف بزاف. كاينين كسيوات كويمجات، كاين هادشي ديال ال brodé اللي كنا نقولوا ديال ال brodé، ها هما. يلا خليكم معايا. ها انتم كيف ما شفتوا دابا الصنايضلات، ولكن حنا باقي عندنا البرد. كاين شي حاجة زوينة، ولكن حنا باقي عندنا البرد كياخذوا. ولكن السوق اليوم كي قلت لكم الغاشي قليل، حيت كاين الريح راه كيبداو يهزو، كيجي واحد الريح راه كنبقاو شادين يدينا باش ما نطيروش حتى حنايا. ما نقولش لكم اليوم السوق خاوي خاوي بزاف. هذاك عندنا هذا السوق اسبوعي عندنا خاوي دابا، حيت كاين الريح وغادي تبدا دابا الشتا ثاني، راه بركين كيحملوها. نتوما راه دغيا دغيا غادي يبداو يهزو، غادي يبداو يهزو ثاني في الحوايج. يلا خليكم معايا خوتي خواتاتي، هما السيكان. وهذا مول الثوب اللي كناخذو من عنده، هادي راه ديمودات ما بقاتش. هانتوما باقيين كيجيبوا داكشي. هذا ال brodé، ال brodé واعر زوين، واحد اللوين بالشويبي الابيض، هذا هو الوجه ديالو، هذا هو الوجه ديالو، فيه الابيض وفيه الباج وفيه الصفيفر. ها هو الصفر، ها هو الصفر ديالو. وهنايا هادو كله حرير، هادشي كله حرير. انا كناخذ من عنده دوك القويمجات اللي كنخيط، كناخذها من عنده. هذا هو ال client ديالي، كناخذ من عنده. انا غادي نوريكم اللوينات تاع الحرير، ولكن راه قلت لكم راه حيت كيجمعوا شي حاجة زينة وشي حاجة ما كايناش، باقي ما حاطينش كلشي. هادو كاع الكولورات ديال الحرير، واحد الحرير واحد اللوين فعلا زوينات. داكشي عنده زوين، حيت كيديروا داكشي على ماشي على وجهه، كيديروا على ظهره. ها هو اللوين، شوف لوينات. هما ما كيشريوش الثوب بزاف، كيشريوها باش كيديروا قويميجات ولا السراول، كيشريو داكشي قليل. اما انا لا جيت نشريها كنقول لي دائما 3 مترو 2.5 الا كان فيه العرض، على حساب القفطان ولا التكشيطه كناخذوا الكثير. ايوا ها انتم، انا دورتكم معايا اليوم في السوق ديالنا، انا دورتكم. وغادي نختموها. بدينا بالورد وغادي نختموها بورقه سيدنا موسى، لان دائما كنقول للناس ورقة سيدنا موسى حنا عندنا راه بحال ديك اللوايه، كلشي فين ما مشيتو كتلقاو ورقة سيدنا موسى، كيديروها في الفيلات، كيديروها في الديور، كلشي. هادي انا ختمت معكم ورقة سيدنا موسى. انت الا جيت نوريكم راه لا اله الا الله محمد رسول الله، مسكينه سبحان الله. ملي كنجينا هنايا كنشم ريحه الحوت صافي. هما كيديروها في كاستانيا في البلوط، هما كيديروها في الكاستانيا. ها انتم راه كلشي هما كيديروها بحال ديك اللوايه اللي كانت عندنا، كيديروها في الفيلات في المغرب وداك الشيء. هما كيديروا ورقة سيدنا موسى وشحال كتصدق عندهم سبحان الله. دابا راه حيت مع البرد وداك الشيء حنا باقي، حنا كنقولوا دابا الربيع، ولكن باقي ما داك الجو باقي ما مصفيش، ولا بد كاين الريح كاين الشتا. انتم راه بدا واحد الريح وبدا كلشي كيخاف وبداو كيجمعوا. انتم غنهيوها بورقه سيدنا موسى. والخوت والخواتات ما تنسونيش من اللايكات، الله يكبر بكم وعاونوني في هذه القناة ان شاء الله باش تطلع، واللي ما مشتركش يشترك باش يوصل دائما الجديد. الله يكبر بكم، شكرا لكم بزاف بزاف خواتاتي وخوتي، رانا كنبغيكم بزاف. وانا اختكم معايا اليوم في السوق، راه قلت ولا بد نبقى ندفع دائما الفيديوهات، نخدم اللايفات كيف ما عرفتوا انتم. راه ورقة سيدنا موسى، ها انتم ورقة سيدنا موسى، كلشي كيدوروا بها. اي بحال راكم عارفين، بحال دابا هنايا ما بين السوق في المثل فين كيكون السوق وفين كيكونوا الناس باش كيركبوا داكشي، كيفرقوا ما بيها دائما خدامين بورقه سيدنا موسى. وما شاء الله سبحان الله الشجرة ديالها كي دايرة، راه كتبقى تكبر تكبر تكبر، والشجرة ديالها كبيرة زوينة. غنقول لكم السلام عليكم، وعاونوني في هذه القناة دائما، خليوا لي اللايكات، تعاليق زوينة بحالكم، الله يكبر بكم. وشكرا لكم الخواتات والخوت، والى فيديو قادم او live قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.